عايزة تعملي أكلة جديدة ومختلفة وفي نفس الوقت سهلة ومش بتاخد وقت. وصفة الدجاج بالكاري، تعالي هقولك نعملها ازاي. بس قبل أي حاجة ما تنسيش تتابعينا على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب، وتفعلي زر الجرس عشان توصلك كل وصفاتنا. أول حاجة هنعملها دلوقتي إن احنا هنجيب مكعب زبدة ونضيف عليه معلقة زيت كبيرة، وبعد كده هنجيب بصلة مفرومة ناعمة ونضيفها عليهم ونقلب كويس جدا لحد ما البصلة تدبل. وبعد كده هنضيف عليهم 500 جرام فراخ، عبارة عن صدور متقطعة بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وبعد كده هنقلبها كويس قوي مع البصل، وأول ما لون الفراخ يتغير نضيف لها بهاراتنا. البهارات عبارة عن معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة فلفل أسمر صغيرة برضو، ومعلقة صغيرة ونص كاري، ونستمر في التقليب لمدة دقيقتين. دلوقتي بقى هنضيف معلقة كبيرة ونص من معجون الطماطم ونقلب كويس دقيقتين تقريبا. وبعد كده هنضيف نص كوباية مية ونقلبها ونسيبهم مع بعض حوالي 10 دقايق يتسبكوا. بعد ما تتسبك وتاخد الشكل اللي احنا شايفينه ده، هنضيف عليها كوبايتين كريمة طبخ ونقلب كويس قوي ونسيبهم على نار هادية 10 دقايق. أول ما تاخد الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده، تبقى كده الفراخ استوت وبقت وصفتنا الجميلة جاهزة دلوقتي وشكلها لذيذ جدا. دلوقتي هنعمل الرز اللي هو الجزء الأخير في وصفتنا بتاعة النهاردة. حلة متوسطة وهنضيف مكعب زبدة ومعلقة كبيرة زيت وكوبايتين رز ونقلبهم كويس قوي. بعد كده هنضيف كوبايتين مية ومكعب ماجي ونقلب ونحط 4 حبات قرنفل وهل، ونظبط الملح بتاعنا ونقلب ونسيبه يستوي على نار هادية. وبكده يكون الرز استوى ومظبوط، وزي ما احنا شايفين شكله جميل ومفيهوش ولا غلطة. وبكده تكون خلصت وصفتنا النهاردة، وبألف هنا على قلوبكم. استنوا ما تنسوش تقولوا رأيكم في التعليقات، هستنى استفساراتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.